ها شوفوا كش يجي، ها يجي يتفتت ما شاء الله، راه حامي عاد سخون. مساء الخير عليكم البنات، نتمنى ان شاء الله تكونوا في صحة جيدة يا رب العالمين. معكم كما العادة اختكم قناة التلمسانيه. جيت نشارك معكم اليوم وصفه تاع المبسس تلمسان بالمقادير تاعنا اللي اقتصادية وكاع موجودة في الدار. نبداو على بركة الله. عندنا السميد ويلعب دور كبير السميد. انا كنت ندير صح السميد تاع الكيلو، تاع اللي تشريه من عند الكيلو. عاود خرج هذا السميد جديد، شوفوا هذا كنزه، هذا السميد خرج لي شباب، راني ندير به الخبز، درت به شحال من حاجة، زعما خرج لي ما شاء الله ومبسس. انا كيخرج لي راني ندير به غير هو، راني كاع نبدله. ها هو. وعندي صح الملح والسكر والماء والدهان، الدهان ندوبوه. درت هذه فيها كيلو، درت انا نص كيلو، والملح، وندير مغرف سكر، مغرف سكر كبيرة، نخلطو غاية هكا نواشف، نخلطو مليح نواشف. من بعد نزيدو الدهان، ها هو ذوبته، ذوبت صول. ونبسو مليح، نبسو هايا كيما هكا، نبسو هاك. الدهان درت 3 مغارف كبار، وليت تبغي تزيد دير معاها الزيت، بغيت تضيف الزيت. اللي ما عندهاش الدهان ولا زعما هكا دير، حتى الا ما عندهاش الدهان ثاني كيجيها شوية بالزيت، دير كاس زيت. راكم تشوفوها. بعدا بنادم شوية يبدل مع اليامات تاع الكاطو باش ما يكرهش، يدير حاجة هكا خفيفة. ها كي تزيدوا الماء ديروا غير بالاصابع تاعكم كيما هكا. تشوفوا هكا هاو تلملي، ما كثرولهش الماء، ما شفتو درت لها نص كاس. وهنا شوفوا واش نديرو، نجيبو السميد. انا دايما ندير كيما هكا، نجيبو السميد نديرو هكا باش تبسي هاد الراسه، ديك الراسه السميد هاك. نزيدو نديرو هكا السميد، نجيبو واحد الكمية غادي نقصهم نديرهم مرصويات. راني قاعدة على الطاجين تاعي على نار شوية قليله، نخليه يسخن مليح هكا. شوفوا ها كيما راكم راح نديرهم هكا les morceaux كيما هكا، ما تخافوش منهم البنات. ها نديرها في الطاجين. نزيد الحبيبة هذه الزوجة كيما راكم تلاحظوا. ها شوف شي يجي. ها ما تخافوش كاع من هذوك، كي نديرها في الطاجين يقبض روحه كاع. ها هو شوفوا كي درتها في الطاجين، ها هو نخليوها على نار قليله باش ما ينحرقلناش ويطيب لنا مليح من داخل ومن برا. ها هو من بعد ما قلبته شوفوا ها هكا. دوك باش نقلعه ونوريه لكم. ها هو شوفوا المبسس كي جا. ها درت عليه هذيك السربيته. ها شوفوا كي جا يجي يتفتت ما شاء الله عليه. ها شوفوا كيش يجي. ها يجي يتفتت ما شاء الله، راه حامي عاد سخون. ها هو نتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفة تاع اليوم، وماذا بيا تسيوه تقهواو به بعد ما يبدل. ها هو.